والخضار بتاعها. الفوله شكلها ابيض ازاي، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. الفوله بيضه زي الشمع. خطواتها زي ما انا قلت لكم كده. انا سايباه بيغلي معايا اهو، وحطيت عليه العقد بتاعه ميه. وانا معايا هنا عامله فراخ بالمرته الصفراء، ما شاء الله ريحتها زي الفل، ولون الشوربه شايفين شايفين الشوربه لونها عامل ازاي، ما شاء الله حاجه روعه. بجيب بصله بضربها في الكبه وبنعمها وبحمرها يعني ايه، بخدعها في الزيت تاخد لون قبل ما يبقى من الاصفر قوي ده، وبصفيها في المصفى واحط عليها بهارات كمون وشطه وفلفل اسمر وكزبره، واحطها في قلب الفراخ واقفل عليها حلوه قوي قوي، والوح الفراخ في نقطه زيت ومستكه وحبهان، وانزل عليها الميه بتغلي، بتبقى معايا الشوربه زي ما احنا شايفين، وشكل الفراخ زي ما انتم شايفين كده، حاجه تحفه وروعه ما شاء الله تبارك الرحمن. دي الفراخ النهارده بتاعتنا النهارده ان شاء الله، برده هوريها لكم وانا بقدمها. ويبقى معايا فراخ وعامله فول اخضر بحمص غاموس، وعامله معايا رز ابيض. ده شكل الفراخ بتاعتنا، والحمص بتاعنا بيغلي اهو ان شاء الله. هوريهولكم برده كمان وانا بغرفه ما شاء الله تبارك الرحمن. هقول لكم للمره الثانيه انا خزنته ازاي عشان تطلع معايا الفوله زي الشمع كده. شايفين ده انا مخزناه من الفول اللي السنه اللي فاتت ده اهو. شايفين الفوله شكلها عامل ازاي، كأن لسه يا دوب مقرناها دلوقتي اهو. انا بجيب الفول بغسله كويس قوي وبجيبه طازه، ولازم يبقى طازه، وبفصصه واغسله كويس قوي، وبجيب حميضه اقطعه حلو، وبعدين اغسله الاول وبعدين اقطعه، لانني لو قطعته بعد قبل ما اغسله للاسف ما بقاش طعمه حلو خالص. تغسلوه ولسه عيدان بحالها قبل ما يتقطع، وبعدين اقطعه ناعم خالص، واصفر بصله وانزلهم عليه واسيبهم يندمجوا مع بعض، وبعدين انزل عليهم الفول ياخدوا تشويحه واثنين وثلاثه مع بعض مع مرته، بحط فيها كل البهارات بتاعتي واخليهم يتخدعوا مع بعض كويس، وبعد كده اسيبها تبرد واخزنها في الكاس في الفريزر. بطلعها وقت ما انا عايزه وفي التوقيت اللي نفسي فيه، بتطلع معايا ولا اروع من كده والله، احسن من اللي جايه طازه. شايفين خضار وهي لفين على بعض وما شاء الله عليها ان شاء الله. وانا بغرف الاكل ده انا هوريهولكم كمان حبايبي. كده انا خلصت معاكم الغدا بتاع النهارده زي ما